السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون أينما كنتم وحيثما وجدتم. نقارعوا لخوتنا. أهلا خويا إيدير حمد، وراك من الأوائل. محمد مراح، السلام عليكم. The Elegant Man، الزول فيليب ديوغو، السلام عليكم. سرافر القار لو، سلام سي بلال مسيك. ابراهيم بن نموس، تجي لي يوم السبت ان شاء الله باذن الله. خوتنا بارطاجونا الفيديو باش يلحق لخوتكم الى اكبر عدد ممكن. نتكلموا في موضوع يستاهل ويستحق ال partage حتى لا يقع اخواننا في الفخ، باش ما يطيحوش خوتنا في ال piège، باش ما يطيحوش خوتنا في البير اللي راهي تخدم فيه المخابرات. هكذا انتم من الداخل ونحن عن طريق مصادرنا والاشباح ورجال الخفاء من الخارج نحاصر العصابات باش ما نخلو لهمش كاع المنفذ، وكل المؤامرات سنقوم بإحباطها. يعني ندخلهم في حيط راشي كما هما راشيين وكما النظام تاعهم الراشي. الآن البث المباشر على صفحتي يعني هي في نفس الوقت رسمية واحتياطية، في بعد الأخرى درناها سميناها احتياطية. دير امير ديزاد 14، امير ديزاد 14 يعني متلاصقة امير ديزاد 14 في البحث طيح فيها مباشرة تلقى مكتوب الصفحة الاحتياطية. البث راه اليوم 3 19 مارس، راهي الساعة الآن 9:44 مساء. هكذا خوتي. ما رأيك في جبهة راهم يخوفوا فينا بروسيا؟ ابدي والله يجيبوا واش يجيبوا، ما كوارطهم ميتين وكيما هما موتى. هل زيتوت كذا؟ زيتوت من أشرف ما أنجبت الجزائر والمناضلين الذين ناضلوا وقاوموا منذ عقود ولا زالوا يقاومون رغم التقدم شوية في السن، ولكن هذا لم يمنعهم من مقاومة العصابات والجنرالات المرتزقة. زيتوت كان أول من هاجم خالد نزار والتوفيق والعصابة مما كانش كاين الفيسبوك واليوتيوب. زيتوت لو أراد لكان غنيا بالملايير الممليرة، ولكنه اختار على أن يكون خبازا ولا يكون جزءا من هذا العصابة المتسلطة. فلا تدع كلاب المخابرات يستحمروك عزيزي المواطن. هذا اللي نقول لك. قالوا تلاحقوا خاوتنا ونبدو في البث خاوتي. كي تلاحقوا الخاوه كاع باه ما يفوتهمش المباشر. قالوا لي des fois رانا نتاخروا ديك 2 دقائق 3 دقائق باه ندخلوا يكونوا فاتنا البدايه. على هذه رانا نتكلموا في بعض الاسئله تاع خاوتنا. بارطاجونا خوتنا الله يحفظكم بجاه ربي، بارطاجونا باش يلحق الصفحه، تلحق لاخواننا وخاوتنا اللي ما يعرفوش الصفحه، اللي راهم يراسلونا في الانستغرام ويراسلونا في تويتر ويراسلونا يقولوا امير ما عندناش صفحه، وين راهي الصفحه؟ رانا تهنا في الصفحات بزاف، دايرينهم الخرده المخابراتيه والخرده تاع ود القومي. بالمناسبه راني شفت شغل درت ال première قلعت. بالمناسبه راني شفت الخرده النووي، خرده النووي اللي كان بالامس القريب، ما عندهاش بزاف، غير هنا في شهر اكتوبر الماضي في شبكه امير ديزاد كان يهاجم بقوه في الزواوله مساكين، الزواوله اللي تاع الجلفه وعين والساره مساكين، الزواوله جابوهم من ديارهم خلاو وليداتهم صغار des jeunes مساكين، جايبينهم يجرجروا فيهم يقول لهم نشكر السلطات. هذا الخرده النووي، هذا اللي ما عندوش وجه القصدير، هذا اللي بزنس مع الولات ويبزنس مع الشيفان دايره، لانه يرتكز على قناه ود القومي، يهددهم بقناه ولد القومي. هذا الخرده تاع النووي اللي كان يقول لهم البارح دار دار دار، وجابها في قناه البغل الحمار. هذا اليوم قال لهم باللي الشعب راه يقول الرحيل ورانا نساندو الشعب ورانا كذا. تركبوش، لان الماضي تاعكم والحاضر تاعكم زبل وفوحه. هذا الشيخ الزبل هذا اليوم راكم باغي تركبوا الموجه، ما كاش، لان الله غالب اليوتيوب والجوجل يعني خلاص كشف لكم كاع الفضايح تاعكم، وتبقى مدونة عبر الأجيال، لأنهم يعرفونكم أنكم كنتم حركة زمانكم، كنتم حركة في الزمان تاعكم يا الشيخ النووي، كنتم مرتزقة، كنتم تبحثون عن الفتات اللي يرميهم ولد الحركي. هذه هي الحقيقة تاعكم. اليوم راك تقول لهم بلي يطالب بالرحيل، هي الشعب يطالب بالرحيل، زيد تقول لهم في قناة ود القومي، قول لهم حتى الشعب يطالب بالرحيل، حتى ود القومي والقناة تاعه سترحل، وانت غادي تكون مع ود القومي في الرحيل، في الكابة الاولى، الكار الاول، الكار الاحمر، قلع تروح معاهم الشيخ النووي. احنا في ميزك رانا غير ضد العصابة المرتزقة اللي هي في السياسة، حتى الاعلام المرتزق سيتبعها، يركب معاها في الكار، غير ما تحاولش تركب الموجة يا ولد الحركي، لأن ماضيك نتن كنتانة والدك الحركي وكنتانة سعاد عزوز. كلش نتن على بالك تفرج يا ولد القومي، على بالي كي تسب ال live تعرف بلي مذكورة ولد الحركي. يا شيخ النووي كوارتك محروقين، كوارتك محروقين، والشيتة ما يغفرلكش عليها ربي، اللي ضربتهم ما يغفرلكش عليها الشعب الجزائري. ها النووي رخيص رخيص. غير البارح نشكر السلطات وقيادة الدرك الوطني، نشكرهم على اللي راهم جابوا شبكة جايبين الزواولة، جايبين المسكين زاو. انا والله لا نقول لك حاجة، واحد قسم لي قلبي اكثر من خويا الهواري، قسم لي قلبي هذاك واحد ال jeune مسكين جايبينه من عين وسارة، هذاك واحد اسمه جمال الشاوي ولا اخر، مساكن زواولة مقطعين مرحيين كيما الهواري، مرحيين مسحوقين نهائيا. والله لا كي شفت راحوا ما نعرفهمش، والله ما نعرفهم، كي شفتهم راح شفت فيديو راحوا لدار والديهم وشفت ولادهم يتباكوا صغار ولبس لبستهم حالتهم لحالها ومقطعين كاع مساكين، شفتهم قلبي يقسموني. وهذاك يهاجم فيهم هذا الشيخ النووي ولد الحركي ثاني، ولد يهاجم في زواوله، خلاو يطربقوا البلاد ويتبعوا في زواوله مساكين. واحد عنده page تاع فيسبوك، واحد عنده compte تاع فيسبوك commenter ولا واحد ي partager، ترحلوا يعني ترحلوا معاهم الشيخ الزبل ويا ولد الحركي. قسما بالله غير نظفوا الجزائر نظافة بالجافيل والجريزيل، طاشة ما تبقاش، طاشة ما تبقاش، نظفوها نهائيا، نقطة كحلة ما كاش، كلش برا، كلش برا. نديروا لك تجمع، اكبر تجمع يشهده قناة في العالم، وتزيد تروح تقول لهم بلي اول قناة في العالم يديروا عندها احتجاج مئات الالاف. سمعت ولد الحركي؟ الحست، ديت، نهبت، بسزيت، درت كاع الصوالح. دروك وقت الكار، الكار حبيبي، الكار تاع فرندا برا، جيبها برا. راهم جاو لحقوا خاوتنا. خاوتي الموضوع تاع اليوم بدينا غير البداية باش يتلحقوا شوية خاوتنا، يطلع البث. اللي يقدر ي partager ويساهم بال partage ي partager، لان الموضوع مهم. خاوتي لا تقعوا في فخ المراديه، الفخ تاع المراديه، من طبخ هذه الطبخة وما هي ابعادها وما الغرض منها، علاش دايرينها؟ هي طبخه طبخت في خليه المخابرات المرتزقة، هذه باش يكون على بالكم، مخابرات طرطاق ومخابرات العصابات، لانهم يعلمون باللي الان ما بقاش صراع اجنحة وانما صراع الرحيل تاعهم كاع، لان الشعب الجزائري كانوا متناطحين في بعضهم بعض، واحد يضرب clan يضرب في clan، clan يضرب في clan، واحد يحوس يصنع الرئيس، واحد يحوس يزيد في النفوذ تاعه. بعد خرج لهم الشعب الجزائري في وقت حاسم، في خرجه ما كانوش يقارعوا لها، باللي كانوا يقولوا بالك فرحوا نهار الاول قالوا لا للخامسه الشعب الجزائري، ال clan الاخر اللي كان contre تاع بوتفليقه هما ثاني فاسدين ويحوسوا ينصبوا الرئيس اللي من جهتهم، خسروا لهم الورقين. بعد موراها قال لهم الشعب الجزائري كاع c'est كاع، قال كاع c'est كاع، كما قال لهم خونا هذاك تاع Alger، ترحلوا كاع برا كاع، خسروا لهم الخيطان. دروك لابد عليهم ان يتحدوا من اجل بقائهم، كما احنا الان. لابد علينا ان نتشبث اكثر ونتحدوا اكثر، قبايلي، عربي، شاوي، مصابي، تارقي، نايلي، نتشبثوا اكثر كما هما راهم الان في حاله اتحاد، لانهم يعلمون ان المصير تاع الطرد سوف يشمل الجميع، كلش غادي يروحوا لل poubelle. على هذيك هما متحدين. طبخوا طبخه وسموها طبخة المرادية، وقاموا بالتسويق لها، بدأوا يروجوا لها ويسوقوا لها عن طريق جماعتهم، وقالوا لكم نروحوا للمرادية. يا خويا يا خويا، المرادية غادي كي نروحوا لها حنايا واش غادي نصيبوا فيها؟ غادي نصيبوا فيها زوج كبرانات شيفان في الحارس الجمهوري، نصيبوا عساس تاع الباب، نصيبوا femme de ménage مسكينه المخلوقه راهي ثما، واحد في ال congélateur، واحد راه مبطوح على فمه يداوي على البنكرياس، والاخر راه معاه هدى فرعون ناصر راه في الوداع يتودعوا وضرب conteneur تاع فياغرا، والاخر ما فيه والو، والقايد صالح حال فخاضو وحاط غزاله بين فخاضو ومعها 2 كيلو ورطل تاع عسل الحر ودايرين به الجواري. المراديه ما تلقى فيها والو. اللي راه يدمر فيك المراديه، لو نخبرك على يدمر فيك المراديه، لان كي يديك المراديه، شوف كي نقول لهم كي نجبد لهم على المخابرات تاعهم يبداو السبان ودايرين compte، les comptes تاع نساء لانهم نساء، دايرين compte تاع نساء لانهم نساء. هذا تاع المخابرات لانهم متزوج بهم السعيد ومتزوجين بهم القايد ومتزوجين بهم، ولا يحسن عاونكم، مش عارف لا يجيكم ديك تاع الشهر للشهر ولا ما يجيكم. المهم المراديه حوسوا يدوكم للمراديه من اجل الاولى، سيذهبون، ما يقدروش يديروا الاعلان عن حاله طوارئ والشعب سلمي، الشعب ما هرس ما كسر ما حرق، على العكس الشعب كان كي يحاول واحد من العناصر تاعهم les infiltrés. دوك نجاوبك خويا نكاز يتكلم من الجزائر. نحن لا نستطيع الكلام من الجزائر لأننا محرومين من الدخول إلى الجزائر، ومن يحرم من الدخول إلى الجزائر يعني أنه أوجع حقيقة العصابات، ولم تستطع ولن تستطيع استعماله مثل الذين تستعملهم المخابرات وتفتح لهم المجال لتمرير الرسائل تاعها من الداخل. هاني قصيت لك من الاخر، تحوس على الهضره، هاني جبتها لك دروك من الاخر direct. احنا على العكس تابعونا بمئات القضايا في الخارج وراحوا للانتربول وراح. يا سيدي انتم راهم الناس هذو راهم يديرونجو فيكم، لكم تقولوا يتكلموا من الداخل وراهم يديرونجو ال système من الداخل ويتكلموا. هي بهذو ما تحقوش الانتربول، راهم عندكم تنجموا توقفوهم 5 دقائق. اما اللي هم يديرونجو فيكم من برا راكم تحركوا الاسطول باه تجيبوهم وتخسروا في الشكاير تاع الدراهم على الفيسبوك باه تكلموهم وكذا وكذا باش تسكتوهم وتكممونهم. المهم سيطبخوا هذه الطبخة، لأن إذا كان الاحتجاج سلمي مثل ما كان الشعب سلمي لا يستطيعون الذهاب إلى حالة الطوارئ، l'état d'alerte، ما يقدرش يديروها لأن الشعب سلمي. وعلى العكس كما كنت نقول، الشعب الجزائري على العكس كان يمسك الناس اللي هما infiltrés تاع مخابرات، كانوا يحاولوا يحرقوا، حاولوا يصدموا على البنك تاع الجزائر اللي سموه مجموعة المخابرات، وعندهم rendez-vous مع قناة ود الحركي. الو ود الحركي، رانا رايحين نطردقوا بانكا، اروح صورنا. يجي ود القومي يجري، منا جمع وتخريب وكذا وكذا. هما في بعضهم بعض خادمينها هذه، باش يكون على بالكم خاوتي. اذا شفتوا اي جماعة تخرب او تحاول تخريب فحاولوا قدر الامكان تفيلموهم من الباطيمات، من العمارات، من الارض، منا فيلمي واطلق هكا باه يتعراو الوجوه تاع جماعة المخابرات التي تحاول التخريب وتحاول التكسير خدمة وإرضاء لأسيادهم من أجل البقاء لمدة طويلة. هذه النقطة المهمة. النقطة الثانية هي من أجل تدخل عناصر الجيش ويبدو يعمروا فيه جماعة القايد، الجناح تاع القايد هنا يدخل في الخط. الجناح تاع القايد يدخل في الخط. الجناح تاع القايد، لان رئاسة الجمهورية راه فيها الحرس الجمهوري اللي هو تابع لوزارة الدفاع، وراه فيها داخله فيها السيادة الخرطيه تاعهم، وداخله فيها كذا، ويقول لهم لابد حماية الدولة ونشيل النظام ولا علاقة بالنظام، هذه الدولة الجزائرية وكذا وكذا، ويخرجوا بعض العناصر التوحم من اجل قمع الشعب. واذا قاموا بقمعه وجره الى العنف، حتى الغرب يوقف معهم، لانها يقول لك حتى في فرنسا كي يروحوا للاليزي ما يقدروش يروحوا للاليزي يديروا manifeste، يروحوا للشونزيليزي بصح ما يروحوش لقصر الاليزي وكاين المقارون تاعهم. حتى في المانيا، حتى في امريكا، حتى هذه تبقى تاع السيادة تاع الدولة. هو يحوس يجركم يجيبكم ثم، اروحوا نروحوا المراديه واني جايب التمر وجيبوا لي الحليب. شوف ازيدي هكا رايح للطهارة تاع القايد صالح يجيبوا لك التمر والحليب، انت رايح زادم المراديه، زادم رايح للواد، الواد حامل رايح له وتقول لهم جيبوا لي التمر والحليب. انت بروحك على بالك ما تقدرش تروح لهذا، انت على بالك راك تقول يخطفوني بزاف، يخطفوك اكثر من زيتونه مرت بوباي. انت على بالك باللي غادي يخطفوك بزاف وغادي تروح ثم وغادي ما تنجمش تروح انت ثم. يروح شكون؟ يروح الزوالي. انا عمري ما ندمر خوتي الزواوله البلاصة اللي فيها يتعرضوا خاوتي للضرب ويتعرضوا للتعنيف. يبقى الاحتجاج سلمي وفي الساحات العامة وبالملايين وفي الشوارع وفي كل المناطق، ولكن ما تقربوش bloquer الخردة، وما تقربوش خاوتي وين تعرفوا باللي وجعتهم المخابرات. احنا شوف، احنا نلعبوا دور casseur تاع الماتش، اللي قراض في الماتش. شفت القراض كي يسيبك باللي تدخل ال carré 18 يقرضك دب قبل ما تدخل ال carré 18 يعطيك، باه ما تهفوش الشعب وما تجروش. احنا ننصحوا خاوتنا وربي ما يسلنا غير الخير، باه تهفوهم وتدوهم تقول لهم ديروا احتجاج عند المراديه، غدوه تقول لهم ديروه في وزارة الدفاع، غدوه تقول لهم كذا، وتقعدوا تهفوا في الناس. لا، انتم لو لم توجعكم هذه الاحتجاجات السلمية المليونيات، ماشي المليونيه واحدة، في الساحات العامة وتكلم عليها كل العالم، لما تبحثون عن منفذ اللي تهربوا منه وتحوسوا فقط من اجل جر الاحتجاجات الى العنف. هذا لن يكون، والله ما خلوكم تديروا الخرطي تاعكم. واي مؤامرات يكون عندنا مصادر اللي تزودنا بكل المعلومات وبكل المؤامرات اللي يديروا فيها جرا وطرطاق. هكذا خاوتي اللي باغي يروح المراديه يقول لك روح المراديه، يقول له روح انت السيمانة هذه نسيو ومن بعد نشوفوا. روح انت دي معاك clique تاعك، l'équipe تاعك هذيك 10 ولا 15، وروح ثم احتج. اليوم ما كان والو، رانا نجو ما كانش مشكل. ناين يدمر الزواوله، يدمر الزواوله ويقول لهم روحوا للمراديه، روحوا دو التمر والحليب، دو معاكم كاع بسكره، التمر تاع قطعوا كاع النخل تاع بسكره، دو معاكم المراديه. لا للفوضى، سنبقى سلميين، لان المراديه تساوي الفوضى، ماشي من طرف الشعب، من طرف les infiltrés تاعهم اللي غادي يدخلوهم في وسطكم. اباكم باللي غادي يدخلوا في وسطكم في المراديه، اذا روحتوا غادي على الاقل يدخلوا في وسطكم 1000 infiltré، 1000 واحد infiltré من تاعهم بالزي المدني civil، وجايين معاكم ويبداو عاودي تشوف تخلع، يجيبوا لك pneu تاع بوتشار يحرقوهم ثم، ماشي pneu تاع ماروتي. وتشوف الصورة كارثية غادي تولي تشوف فيها. انا نصحت خاوتي وربي يسهل اللي باغي يروح المراديه، اللي باغي يروح لاخر، الا المراديه اذا حقا، لانها تعتبر بالنسبة للعصابات انها مؤسسة سيادية. اذا راكم باغي تقربوا من العصابة، معليش روحوا لضواحي كليب ديبا، لانها قطعه ارضية تابعه للسطاوالي وارض normal، ما عندها لا سيادية لا والو، بلاصة باينين عليها حيط ساكنين فيها والسلام عليكم. نروحوا للكلوب ديبا ونروحوا لموريتي، هذيك لا ها ثم ما كانش مؤسسة سيادية، ثم كاين عصابات تخبيه ثم، تخليتهم وين ساكنين وين راقدين، وتروح المراديه وين تسيب agent sécurité وتسيب كابران عند الباب مريح، زوالي مقطع مسكين مريح ثم، حارس الجمهوري قاعد ثم وحده مريح وحده. هذيك المراديه راهي كي الفيرما الماجوره ضرب، ما فيها لا رئيس لا هم يعزنوا. روح لها ثم اقعد دوضر في المراديه وحدك، اذا بغيت تروح وتحوس عليهم وراهم. خبروك، نعطوك les adresses، نعطوك بلي villa بال numéro، numéro 1، villa numéro 1 في Club des Pins، شكون ساكن هنا، villa numéro 2. ما غاديش يخوو ديارهم، ما غاديش يخوو ديارهم ويقعدوا بلاش. لا لا، تسيبهم ثم. نعطيك الوقت قيس يكونوا ثم، قيس يدخلوا، قيس يخرجوا، بالتوقيت كاع، ما تكسرش راسك. عندي كاميرات partout انا في ديك Club des Pins. Club des Pins نشوف فيها كيما هاي. خليت Club des Pins وبيت المرادية. خاوتي، مرادية راهو كمين محكم ومدبر، وموجدين العناصر تاعهم اللي غادي يدخلوا معاكم، وموجدين الخطة كيفاش اعلنوا عليها، موجدين الخطة كيفاش يحوسوا يجروكم ثم، وموجدين كلش كلش ب les détails، كلش راه مسقم. موجدين الفرقة اللي غادي تكافح الشغب، موجدين الفرقة اللي غادي تكون من، موجدين فرقه بالعكنو اللي تكون في الجهة الجنوبيه، في جماعة الاستعلامات العامة يكونوا في الجهة الشرقيه. موجدين كلش كلش، راه محكم مدبر وكلش مخدوم بالورقة والستيلو. ما عليك غير دير live وقول شوفوا رانا رايحين للمراديه بارك. هذا مكان يوندقوا المراديه. اياكم ان تقعوا في الفخ خوتي، بلاك تطيحوا في الفخ تاعهم. حنا نقدم لكم معلومه، والمعلومات الحمد لله كل اللي قدمناها لكم كنتم وصلتوها، وكل المعلومات اللي غادي نزيدو نقدموها لكم تزيدوا توصلوها بالحرف الواحد. هكذا خوتي، نحن مع التغيير سلمي من دون أن تسقط ولا قطرة دم جزائري، وكل العصابة إلى المزبلة، كلها إلى المزبلة، بها بالإعلام تاعها، بها باللي استعملوه من أجل استحمار البعض، كلش إلى ال poubelle. واحد ما يبقى في الخردة هذيك، لا رئيس المخابرات تاعهم اكبر عميل واكبر مرتزق واكبر مجرم. دوك يبدا تطيح في les commentaires، دوك يبانوا، خرجوا خرجوا les comptes تاعكم، جبدوا لك مسمي روحك فافا، ولا مسمي روحك زينب، ولا مسمي روحك الصقر الجارح، ولا مسمي روحك المقاومة الشرسه، ولا مسمي روحك القوة الضاربه، ولا مسمي روحك. خرجوا خرجوا باينين. ما عارف، واحد مسمي روحه ابو عتاده بن قتاده، واحد مسمي روحه سلفي، واحد مسمي. اخرجوا les comptes تاعكم، بدوا تسبوا بهم bloquer جدكم. نقيسكم la poubelle تاع الفيسبوك، ومن بعد نقيسكم la poubelle تاع l'Algérie direct. اما لا هكا باش يكون فيه على بالكم. راه يقول لي واحد هات لي دليل، نعطيك الدليل، نعطيك الدليل مسيو قوطي. ها ولا أبي عبد الله زيد، اتق الله في وطنك يا هذا. قيل للحسن البصري رحمه الله: ألا تغير؟ قال: إن الله لا ألا تغير، إن الله لا يغير بغير بالسيف وإنما يغير بالتوبة. ها هم ولا جماعة يعرفوا الدين، على بالك يعرفوا الدين خير من القرضاوي، بصح الدين تاعهم فقط اللي يبغوا يمانيبيلو بيه. بصح يفاق الشعب وبرقات، وراكم périmés جدك، راكم بهادو استعملتوهم في التسعينيات، هاد الهضرة راكم تهضروا فيها. بصح ça y est، هذا القوة المخنثه والقوه تاع كذا، ça y est périmé. هذا جيبوا جديد، ça y est فاق لكم كل شيء. تدخلوه بالدين تحل بالكم، تدخلوه بالشيتا والكاشير تحل بالكم، تدخلوه بالتهديد تحل بالكم، في كل الجوانب الشعب راه متحلب. بالشعب غرس فكرة في راسه، طرح له كاع، طرح له يعني طرح له، ça y est ذكر واحد انت وقلع حالها من راسه. surtout الجزائريين كي يحطوا الفكرة في مخو خلاص، اي ما تقعدش تنبح. وانا بعدا باه تجي تقولي هذه الفكرة تاع كذا وكذا وكذا، انا مانيش جديد معاكم في شهر ولا في يومين ولا انا في 3 سنين وانا نقعر فيكم نهار مورا. عريتكم امام العالم، عريتكم امام كل الشعب الجزائري. والشعب الجزائري اي واحد دروك تقول له اعطيني حجه ولا اعطيني دليل باللي احنا سراقين، يروح يدخل يدير في جوجل امير ديزاد فلان فلاني، يجبد لك la liste direct. هذه النقطة اللي قلت لكم عليها. هذاك اللي قال يعطيني دليل باللي المرادية كذا وكذا، ما نعطيكش دليل، نعطيك دليل انا قاطع، نقول لك الياك رجلة، روح ثم، روح ثم كيفاش يتزوجوا بك العصابة. انت بتلعب معاهم، تلعب مع المرتزقة. يعني هما كي فشلوا في الساحات العامة صابوا الملايين يحوسوا يطرفوكم. اروح تشون للمرادية، اروح، ربما حتى يقول لكم روحوا لداخل وزارة الدفاع ولا روحوا الكازيرنا ولا كاش يقول لكم هكا، من اجل يبحثون عن حالة طوارئ، والطوارئ ما تجيش غير هكذا. حتى اذا كيشوفوها بلي حماضت وكبرت يعيطوا للشواكرهم، او راهم زدموا على رئاسة الجمهوريه، وهادو راهم بيديروا كذا وقلبات كذا، يضخموها وضرب لهم، parce que علاه؟ الله غالب، انتم ثاني ما تقدروش في الغرب عندكم، لو كان يجوكم المحتجين لرئاسة الجمهورية تاعكم غادي تستعملوا نفس الطريقة وكذا وكذا ويهربوا لهم. بصح لو كانت تكون في الساحة العامه، ما عندهم ما يدير. ثم يحمل ولا يهمل هكذا. هكذا اللي باغي يروح للمراديه ربي يسهل عليه. اللي راه يقول لك بلي وناس يقول لك زعما نكاز وما نكاز، نصهم كاع مخابرات اللي يحوسوا يسوقوا للفكرة هذه، يبدو مانيبيلو زعما بلي comme quoi راهم مع خونا رشيد نكاز ويلعبوها باللي راهم معاه وكذا. هما جماعة المخابرات يسوقوا في الفكرة كما كانوا يسوقون عبر صفحات التمويل اللي يروحوا ورانا كذا ورانا كذا، وروحوا تفوتوا على رشيد وروحوا كذا وكذا من أجل جمع الاستمارات، وفشلوا فيها لأن الشعب مرقلهم، مرقل ال côté هذا ومرقل ال côté هذا. ماذا بك اللي راه يقول للناس روحوا للمرادية يروح يدير فيديو live من المرادية ويقول لهم راني عند المرادية روحوا ليا. هذه الفكرة اللي نعرفها انا، يدير live من المراديه ويقول لهم راني في المراديه، راني موجد التمر، هاوليكم التمر، شوفوا التمر، شوفوا انا قال على الحليب، بصح من المراديه ماشي من عين مران. واش هي الحاجة الاخرى اللي كنت راح نتكلم عليها؟ تكلمنا على الخرده هذاك اللي راهم وجدوا فيه بوبكر محمد. معلومات وصلتنا من جماعتنا ومصادرنا الخاصة، واحد اسمه بوبكر محمد كان سيناتور تاع التزوير FLN. كي تقول FLN ça y est ما كان لا تقول موراها تزوير، كي تقول FLN وال RND وهذيك الخرده ما تزيدش موراها تقول كلمة تزوير، خاطر هي déjà كلمتها تزوير، déjà الحزب مزور، déjà الحزب مزور. كان جبهة التحرير الوطني اللي ماتوا عليها الرجال، زادوا لها قدام، زادوا لها حزب، déjà اسم مزور. ما لا هذا بوبكر هذا كان طبيب، هذا كان طبيب ويخدم، كان طبيب وكان يخدم sage-femme au noir، sage-femme تاع غير 3 شهور شهرين، ماشي sage-femme تاع 9 شهور. كاين sage-femme تاع 9 شهور تقعد 9 شهور وتولد، وكاين sage-femme تاع نص طريق تاع شهر ونص شهرين وقلب. اما لا هذا كان sage-femme تاع 2 mois، même ما تكونش enceinte يولدك قبل الوقت، même ما راكش enceinte يولدك. المهم هذا كان من هذيك، يعني هذا كان يخدم تاع الاجهاض، كان ينزل الدراري، وكان هو طبيب، وكان سيناتور على ال FLN، وكان رئيس مجلس الشعبي الولائي في وهران. العصابة حسب مصادرنا الخاصة اتصلوا به، لاننا حنا رانا مركزين دروك مع العصابة، شكون اللي تجبد فيهم منا باش تحوس تموه بهم الشعب وتدوخ بهم الشعب على اساس جبنا لكم وجوه جديدة. ما خصناش تجيبوا لنا، خصنا نتوما تبعدونا، تروحوا تقودوا علينا وخلونا حنا نروحوا نجيبوا اللي خصنا. سيدي احنا ماشي انا، الشعب الجزائري اللي لداخل يروح يجيب الناس اللي عندهم فيهم ثقة. ما خصنا لا ديرونا لا تقولوا لنا جبنا لكم واحد شباب، ولا جبنا لكم واحد صغير، ولا جبنا لكم واحد في الرضاعة يرضع، ولا جبنا لكم، ما نسحقوش تجيبوا لنا. والله تجيبوا لنا الخلفاء ما رضاو بهم انتم جايبينهم، هذه باه يكون عليكم بالاخر دروك. والله تجيبوا لنا واش تجيبوا ما نطاقينكم، تجيبوا الخلفاء كاع تجيبوهم انتم، والله ما نقبلوا بهم الا اذا جبناهم حنا. يجيبهم الشعب. اش تروح تجيب لي انا بدوي؟ انت عصابة، واش راح تجيب لي؟ غتجيب لي ملاك؟ انت غادي تجيب لي صحابي؟ انت عصابة، انت déjà les voyous. شكون اللي غيدوروا معاك؟ les voyous اللي كيما انت، واللي غتجيبهم تجيب des voyous كيما انت. مبروك علينا الخرده تاع الطرطاق اللي هم قاعدين يتنابحوا عليا انايا، فهمتوا؟ جيبونا في الخرده اللي كيما نتوما، ما خصناش تجيبونا الخرده، خلوا الشعب هو اللي يجيب اللي يحتاجو. جيب لي راهم، المهم على حسب المصادر تاعنا راهم جايبوا علمونا، قالنا لك باللي يا امير لازم باش يكون على بال الشعب باللي راهم اتصلوا بواحد، هذا يسموه بوبكر محمد، هذا اللي حكيت لكم عليه دروك في وهران، في وهران دوكا، وجاب بيعطوه وزير الصحة. هو déjà FLN FLN سما راهم يحوسوكم غير على وجوه واحد اخرين، المهم يكونوا مربوطين بالعصابه ونفس السيناريو. يا الشعب فاق، واللي مازال ما فاقش غادي نعطوه المعلومات حنا قبل ما توصل. هكذا. واذا راكم ناويين تقولوا باغي نجيبوا تدوخوا في les jeunes، les jeunes ما اي واحد تجيبوه لهم دروك والله ما يقنعوا به، والله وتجيبوا لهم واش تجيبوا، والله العلي العظيم ما غادي يقبلوا به. لو كان تجيبوه لهم واش عارف من الجنة كاع تزدوا لهم والو، خلاص مرقولكم في كاع les terrains. راكم des vieux كبار، شيوخ هارمين، راكم ناس périmés، ما زلتوا تمشوا بعقلية الخمسينيات والستينيات والسبعينيات، وما زلتوا تمشوا بالعقليه تاع اليتيمه، وما زلتوا تمشوا بديك العقلية تاع الشعب. فاق، راكم في عالم، parce que علاه ما احتكيتوش بهذا الشعب؟ كون احتكيتوا بهاد les jeunes تعرفوا بليهم مارقين. انتم خليتهم بعاد، عياو يمعنوكم من les tribunes، من الستاد، ما يعيطوا يقول لكم كذا في الشوارع، في اللافتات، باللي مرقنا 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 تحلبنا، والو ما راهمش كاع معاك. المهم دروك خرجوكم لل terrain، يروح انت وقنعوا دروك باه يدخل الدار. والله ما يدخلوا الا اذا رحتوا ورحلتوا بسلام. رانا نأكدوا بسلام. انتم ما راكم زعما تخلع فيهم الخمامرة، هذا الخمامرة وزير الخردة، وزير الخردة ولا دقيقة العمام. راني جايك نهار الجمعة، نتلاقوا ان شاء الله في الشرق الاوسط، وباش يكون على بالك يا سي الخمامرة. و العمامرة راني جاي كاع، ما تكسرش راسك. هاكا العمامرة هذه غير نعطيها لك، هذه cadeau، هذه تعرفها. ها العمامرة، العمامرة انا قلت لك دائما ال dossier تاعكم حاطهم على جهة، كي يجي وقتكم نبدا نبومباردي بم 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 بم، نخليكم كل حاجة. هذه ما تعرفها يا العمامرة. شفت كيفاش يا الخردة العمامرة؟ هكا باه تعرف باللي الدنيا ماهيش تلعب، الدنيا ماهيش تلعب سي العمامرة. سي العمامرة هذه بيكون على بالكم باللي حتى احنا نقدموا الدعم الكافي لإخواننا في الداخل، ونعريكم كما جابوكم والديكم، والله ما نطالكم. من بعد نروحوا نتكلموا على ريم الإبراهيمي. ها الإبراهيمي ها وراك دير ندوة وطنية يا جدك، والحية راهي مخلطة في الإمارات، وبنتك يا جدك راهي مع صحاب الطارة والقرادات تاع الإمارات يا جدك. يا خويا يا خويا. بعد ربما تكون انت معاه في الحصة الإبراهيمي، تكون انت انتم تبغوا المواضيع تاعي على بالي تعجبكم، parce que ندخل لكم للكوزينه direct، ما كان لا سياسة لا politique، direct المرميطه، نطراسي بكم direct المرميطه. بارطاجونا خاوتي الفيديو باش يوصل خاوتنا باش يفهموا ماذا يحدث، ما يغروش يروحوا مساكين يندمروا ما يروحوش يندمروا للمراديه وكذا. هذه غير باش نبين لك العمامره. روح للروس ولا تروح وين تروح، ونتحداك تمس شعره من الزواوله. انا لو وريتك كما قال لك المصري فهمكم كفاية، فهمك كفاية. انا عندي احنا عندنا الرد، متكسرش راسك، احنا نعرفوا كيفاش نحموا خاوتنا اللي لداخل. روح للروس، روح عند بوتين، روح مش عارف انا، روح للهند، روح الكاميرون، روح ملا. احنا نمدو بالادلة وبالصور وبالملفات، حتى ب l'extrait de naissance نجيبوها لك، كاش مشكل كاع نجيبوها لك. فلانه بنت فلان وبنت العمامره وامها وبيك وجدك وخالتك، ونجيب لك كاع الرميطه تاعك باش هكا يعرفوكم. هذا الخرده هذا واحد سموه جواد خرده في عين الحجر، مع تحياتي الاحرار سعيدة وعين الحجر. هذا خردة، هذا كان يظل يلحس في الصباط تاع ال commissaire principal، وحطينا عليه وحطينا التصاوير، بصح على غالب هذو حثاله، هذو خردة. هذا bloquer عليه الزبل، ما يقعدش يدور عندنا في la page. هذا ال page تاع هذا الصفحة تاع الاحرار وتاع الحرائر، تاع الفحلات وتاع الفحوله، مش تاع الخرده. انا ما عنديش حرية تعبير، وهذه تاع ديمقراطيه، وتجي تضرب لي تقعد تسيق بلسانك في الصبابي تاع شواكرك هنا عندي وتقول لي حريه. ما كاش، انا ما كاش، انا ثاني ديكتاتور كيما المعوق تاعك. هذه احنا ديكتاتوريين مع الزواوله، وانتم شياتين مع العصابات. هكذا انتم خاصكم ما تتبعوش واحد يتبعكم يهضر معكم بال gentillesse، يحكم بامور سياسيه، ما تحبوهاش. خاش des voyous اللي حاكمين البلاد، des bâtards اللي حاكمين البلاد، فهمتني؟ انتم ما تحبوش مواضيع سياسيه، تحبوني كي ن jongler فف ندخل لك carré 18، تحبوا فط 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 فط، راني عندك الداخل في المرميطه. partager الفيديو، خليهم يحبوا هاد الهضره، هم يحبوا كي نعاود نولي لهم عقلية بكري، عقلية بكري، بنتاه مرتاه اختاه صحابتاه، يحبوا هاد الهضرة هما. خاطر علاه كي استعقلنا معاهم ولا يقول لك شباكه زعما قلنا بنطلعوا ال niveau، قلنا زعما شوية كذا، دروك ولات في المرحلة تاع خرج بنته مرته باش اخويا الزوالي يكون في مأمن الداخل، لهم الداخل خاوتنا يكونوا في امان تام. كل التحركات تاعكم قسما بالله مانيش تعرفوني بلي كي نهضر معاكم في sujet تاع خدمتي تاع ال domaine تاعي، ما فيهاش، ما عنديش على نهضر ولا نهضر بال vide ولا، يعني اكثر من عامين وانا نخرج لكم في الكوارث، ماشي فضائح، ولد كوارث، ولد زلزال لداخل. ما لا كل التحركات تاع شوف القايد صالح ولدك عادل مراد ديدو والد ولد ولدك ولد مراد اللي راه في مارسيل في بابور تاع الاخر، فاهم؟ شوف فايده المحيط تاعكم تاع فلان تاع فلان، جنرال فلان، ولد عبد الرزاق، ولاد عبد الرزاق، رمزي، نبيل، وليد، ولد هذا الطحان تاع سعيداني، عادل، بنته كنزه، بنته فلان. شوف نقول لكم حاجة، نقول لكم حاجة، تجوا هنا ما عندكش تروح. العش البرادي تاعكم الجنة، تجوا الجنة تاعكم هذه. احنا ننصحوا فيكم، احنا شوف احنا ناس مسالمين ولاد فاميليا، ورانا نقول لكم خلوا الشعب بسلام وتعاملوا معاه بطريقة احترافية، وما كانش طريقة احترافية هي قد ما اللي ترفدوا الزبل تاعكم وتقودوا من البلاد. ما كانش طريقة احترافية أكثر من هاك. البوليسية خاوتنا ولاد بلاد، ولاد الشعب، ولاد الجزائر، ولاد الدواوير، ولاد القرى، ولاد المدن، ولاد الولايات، دوك خاوتنا ما كان خاوتنا. حنا ما ضد شرطي ولا ضد officier تاع بوليسية ولا ضد brigadier، ولا حنا ما عندناش مشكل مع هادو. المشكل تاعنا مع العصابات المرتزقة اللي من حيت بدينا نصارعوا فيها، رانا نصارعوا في العصابات وفي ولادهم وفي بناتهم وفي نساهم اللي ناهبين أموال الشعب. هذه بنت العمامره وبنت الخرده تاع البراهيمي المحنط الزوج. هذه غادي نتلاقوا ان شاء الله في الاسبوع القادم، نتلاقوا في الاسبوع القادم باذن الله. صبرت نديروا capture d'écran باش نسوخو هكذا، فهمتوا؟ غادي تشوفوهم ان شاء الله. تبلوك علينا الارناكيه. غادي تشوفوهم ان شاء الله في الجمعة، يوم الجمعة ان شاء الله. وكالعادة الفضائح، ما عندناش حنا من غير الفضائح، حنا هذاك ما عندنا في ال magasin، في شركة الابتزاز الدولية، شركة الابتزاز والتشهير والقذف العابره للقارات. هكذاكم باقي تسمعوها، راني قلت لكم. ها يا سيدي بردوا، ما تضلوش تنابحوا علينا في عند ود القومي. ها يا سيدي هكذا طبعا ندفعوا لكم الدفعة الاولى ونبداو نخرجوا كيما العادة، الريك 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 الريك، وقعدوا تنابحوا. خاطر ما قلت لكم ما تحبوش نتوما المستوى زعما تاع السياسي، وتطلع في المستوى وتتكلم معاهم زعما شغل تضل تلقط في كلمة منا بالعربية وكلمه وتلصق وديرهم في جملة ما تحبوش نتوما هذه، نتوما تحبوا direct اضرب من القول من القرن للقرن. هذا هي تبو عقلية فوزيه وعقلية كذا، كاش مشكل. حنا ما عندناش مشكل، حنا كاع ال méthodes اللي تساعدكم رانا معاكم فيها. اي حاجة تساعدكم وتفرحكم. هذ العصابات. راني معكم انتم، على بالي العصابات يحبوا كي يسيبوا نساهم وصحاباتهم ويسيبوا ما يفوتوا في القناه، تحبوا تبغوا تشوفوا، ما عندناش مشكل. صديق، احنا رانا في الخدمة وحنا نقدموا لكم الخدمة اللي تحبوها ونساعدكم ونساهموا معكم وما عندناش مشكل. او مؤسسة امنية او مؤسسة عسكرية او مؤسسة دبلوماسيه، ما عندناش مشكله. هذه باه ديروها مليح في ريسانكم. وتحياتي لخوتي، على بالي توحشت نقصر معاكم وتوحشت باش نضحك مع خوتي، وان شاء الله في العدد القادم تشوفوا العقلية تاع بكري، شغل الفيسبوك نديروا لها ماكياج. راك فاهم؟ فيسبوك تفوتها في ال télé، دير شوية maquillage، fond de teint وكيسموهم هذوك الصوالح، وتفوتها لهم هكاك شغل باش العائلات باش يتفرجوا العائلات بطريقه زينه، فاهمني؟ نفلترو نصفو دوك الكلمات تاع الاخر من الفشلاقه هكذا، بدنا نقلعو هذوك الكلمات، نصفو مليح مليح وندفعوه للمتفرج الكريم باش تزيدوا نعروكم مليح ويعرفوكم على حقيقتكم مليح. malgré الشعب عرفكم على حقيقتكم والحمد لله. الحمد لله الشعب فاق، كشفنا له بزاف الملفات، الاف الملفات، عرفكم كاع الحقيقة تاعكم، تعريتوا، مازال باقي. هيه، ان شاء الله باقي، ان شاء الله باقي. اليوم الحلقة غادي نخصصتها، pourtant كان عندي اولويات الوحدين كنت باغي نفدقهم، ولكن بما ان تدخل ابراهيمي في الوقت الاضافي وتدخل فيها العمامره في الوقت الاضافي، هي قلت انا ندخلوهم في الخط، قلنا ندخلوهم في الخط ونخلو المشاهد الجزائري يشاهد من هو الابراهيمي ومن هي عائلة الابراهيمي وما الاستفادة من ضرب الكاشير وضرب الشتاء. الجراو تاع المخابرات لكم قاعدين هنا تسبوا وكذا، حنا ما عارفينكم، ça y est راكم نتوما راكم تزوج بكم السعيد، تزوج بكم اللي يجي يتزوج بكم، راكم في حاله والله راكم مسخرة امام العالم، قسما بالله العلي العظيم راكم انجاز ومسخره وزبل، وتبقون وصمة عار على الجزائر وعلى شباب الجزائر وعلى ثورة الجزائر المجيدة اللي حروها الرجال ربي يرحمها. تبقوا انجاز وتبقوا انذال وتبقوا رخص الى يوم الدين، تبقوا رخص الى يوم الدين، لان عندكم كل الملفات حول هذه العصابات وقاعدين كي النساء متخبيين، حاشا النساء الاحرار الحرائر، قعدتوا كيما يعني كيما الضواعر. هكذا زيدوا سينيالو، ماشي تسينيالو، روحوا شكو دوك ما وليتوش تسينيالو لانكم فشلتوا بال signal نظرا لنسبة التفاعل تاع الناس اللي تبحث عن المعلومة وليس عن أمير ديزاد وإنما عن المعلومات، وتجي للصفحة. روحوا عيطوا للإماراتيين اللي شواكركم، قول لهم زيدوا بالعلا، نعاود نحل، زيدوا نعاود في انستغرام. خاوتي بالمناسبة الانستغرام كتبوا أمير بوخورس، كاين الصفحة تاعي في الحساب تاعي في الانستغرام، راه فيه أكثر من 170 ألف متابع. اللي حاب يزيد يدخل، parce que إذا بلعوا لي هنايا تلقاو المرجع من هيه. وإذا أردتم التأكد درنا موقع، إذا أردتم التأكد من أي صفحة نحطها جديدة تكون جديدة، www.amirbokhors متلاصقة، ما يديرولكش بعديها فوق يديروا نقطة ولا www.amirbokhors.com، تدخل هذا الموقع تلقى الصفحة direct تما، صفحة جديدة، ما ينجموش يديروا site web نفس الاسم، هما يغلطوك يقلبوها يديروا بوخورس امير ولا امير بوخورس، متلاصقه كلش متلاصقه. ها هي نزيد نكتبها لخوتي، عييتكم معايا وعييتوني معاكم جيتكم، بصح ماشي خسارة في خوتي، معليش احنا بدينا، اللي بدا يكمل حتى الاخر. هذا هو دقيقة، شو هذه هي اللي يزيد يبغي يسر بها للناس، ولا اذا تغلقت الصفحة لا قدر الله نعاودوا في هذا الموقع نفسه نحطوا الصفحة الجديدة، تروحي لجوجل نحطوا الصفحة الجديدة في هذا الموقع باش تعرفوا عليها. هكذا خوتي، انا اللي هبلتكم الله غالب اخوتي، بس سمحوا لي اللي هبلتكم معايا، لأن ذنبي الوحيد هو أنني ندافع على بلادي، وذنبي الوحيد أنني أحاول قدر الإمكان أن لا أدع العصابات تستحمر خاوتي والإعلام المرتزق يستحمر خاوتي، وأن أنقل المعلومة. لخوتي، هذا هو ذنبي الوحيد، ولا غبناكم معنا سمحونا. واش غادي نقول لكم؟ هكذا خوا اي حسابات راهم حلوا الاف الحسابات، الذباب الالكتروني الاف الحسابات راهم فاتحينهم خوتي. حرزوا، طيحوا في الفخ تاعهم، تقعدوا تسبوا في بعضاكم وتقعدوا يجروا فيكم منهم. نبقوا كيما بديتوا النهار الاول، نبقوا متكاتفين، نبقوا سلميين، نبقوا متوحدين، وما تخلوهمش يجرونكم ولا يهفوكم، لان العصابة أحست وتحس بخطر زوالها وزوال النفوذ تاعها وزوال المصالح تاعها وزوال الملايير اللي راهي جاية مستقبلا، وزوال الملايير اللي داوها سابقا وهربوها إلى الخارج. إذا هم علاش راهم متشبطين ولاصقين هكا في النظام ما نطلقوش؟ لأنهم على بالهم بالإشكالة هكا. هما مش تخيلوا في المرادية شادي، هما تخيل هكا راه قابض تيو في حاسم مسعود، تيو تاع حاسم مسعود معنقو خايف ولا يدوه له شغل تاع باباه الكلب الكلب، فاهمني؟ هما راهم يشوفوا فيها كيما هاك، هما راهم يشوفوا في tuyau تاع غاز مع النقاه، غادي كي تقول لها روح شور لداركم ولا روح خرج من ال pouvoir، ça y est قلعت له هذاك ال tuyau تاع الغاز. على هذه راهم متشبطين. لو كان جات عندهم كرامة، ذره تاع كرامة، ذره، كان عندهم ذره واحدة تاع كرامة، كون كيخرج الشعب الجمعة الاولى يقول لهم بلي انتم مرتزقة وبرا علينا، كون خرجوا. ما عندهمش كرامة. انا تشيبا دراهم شكاره زعما يحبوا الجزائر، راهم قاعدين تما. تحبوا الجزائر قول لهم ولادكم لا فوتوا l'armée وراهم يقراو ولادكم. حطيت لكم ولد البغل تاع بدوي 12 13 سؤال، روح رسلو حتى لبريطانيا يقرا على الطيران، 13 سؤال غلط في 12، واحد في بالي بنقيل جاوب عليه، عاودوا جابوه l'Air Algérie ثاني حاوزوه زحكوه، قال لها امشي تخرا انت بغل، انت ما تسوقش حتى ماروتي، نطوك طيارة تسوقها. بالك طاح مع ولاد فاميليا اللي بالك شوية قال لهم بلاد حوزوه، بعد وين راح شرا ديبلوم 1,2 مليار تاع طيارة، كشغل راح يشري ديبلوم تاع من عند ingénieur تاع ليجي، ايوا راه يكرس، مهم يسوق، خسروا عليه ملايير، مهم يسوق طيارة، ال plaisir تاع يسوق طيارة. ان شاء الله هذيك الطيارة اللي تسوق فيها ترفد فيها بيك وفاميلته وابن عمك وتهرب بها وتطيح بكم في كاش واد، فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذا البغال يحوسوا يحكموا البلاد بالجهل تاعهم ودمروها بالسرقة والنهب، وما شبعوش وما حشموش. العالم راه يشوف فيهم مخلوع، العالم راه مخلوع، يقول لك هذو كاع خرجوا لهم كاع هذا الشعب الملايين خرجوا، قال لهم روحوا بعدونا، وقال لهم والله ما نروحوا. هذو ما عندهمش كرامة، هذو ما عندهم لا نيف لا كرامة لا وجه صحيح لا والو، وجههم فولاذي، وجوه الخرا حاشاكم، وجوه الزبل، ما فيهمش ذره تاع رجله ولا ذره تاع شرف. كون جا عندهم ذره تاع شرف كون ما راهمش بناتهم، خلينا ماش باغي نقول مع القور نحكي واش صار في الامارات مع الاماراتيين ومع الخليجيين ومع، ما فيهمش الرجله هذا. خوتي ربي يحفظكم، تحياتي لكم اينما كنتم وحيثما وجدتم. نتلاقوا في live اخر، وما راناش طايقينكم وديما عقابكم الى يوم الدين، الى يوم الدين. خوتي بقاو معنا وربما غدوه ان شاء الله نزيد مع خوتي live ونعاودوا الى موسم اللايفات. هما يحبوا يدخلوا تشغلوا live، راكم جماعة بن عكنون دايرين كعفو كراع ومقنوطين مساكين. اما انا نقول لكم دزوا معاهم وديما عقابكم، ومهما تخدموا في العصابات تقعدوا تحت صبابيطهم، وغادي تقعدوا تحت صبابيطهم الى يوم الدين. وان شاء الله نهار اللي يخرجوا هاد العصابات ويروحوا تزيدوا تبقوا تحت صبابيطهم يا مخابرات الزنديق. السلام عليكم.